معاوية بن قرة كان أفضلهم عندهم أسلمهم صدورا وأقلهم غيبة. وكان السلف إذا عددوا مآثر رجل صالح وأثنوا عليه قالوا عنه فيما قالوا لم يسمع في مجلسه غيبة. وكان عبد الله بن أبي زكريا لا يرضى أن يغتاب في مجلسه أحد، ويقول: إن ذكرتم الله أعناكم، وإن ذكرتم الناس تركناكم. إذا ما تراءاه الرجال تحفظوا، فلم تنطق العوراء وهو قريب. والغيبة إدام اللئام ومرعى الآثام. قال ابن كثير: والغيبة محرمة بالإجماع. وقال القرطبي: لا خلاف أن الغيبة من الكبائر، وأن من اغتاب أحدا عليه أن يتوب إلى الله عز وجل. وقد جاء النهي الشديد والزجر الأكيد عن الغيبة. قال جل وعز: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، أي كما تكرهون هذا طبعا فاكرهوا ذاك شرعا. ومر عمرو بن العاص رضي الله عنه على بغي الميت فقال لبعض أصحابه: لأن يأكل الرجل من هذا